السادة المشاهدين، السلام عليكم. قناة دوري كورة تقدم لكم في هذا الفيديو جدول مباريات اليوم السبت 21/12/2024 والقنوات الناقلة. وفي البداية لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل جديد. مباريات الجولة الأولى من بطولة كأس الخليج: الكويت في مواجهة سلطنة عمان عند الساعة 6 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 7 بتوقيت مصر، 8 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة الكويت الرياضية، وعلى قناة أبو ظبي الرياضية، وعلى قناة الشارقة الرياضية، وعلى قناة الكأس القطرية، وعلى قناة SSC. قطر في مواجهة الإمارات عند الساعة 8 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 9 بتوقيت مصر، 10 بتوقيت السعودية، 11 بتوقيت الإمارات. المباراة منقولة على قناة أبو ظبي الرياضية، وعلى قناة الشارقة الرياضية، وعلى قناة الكويت الرياضية، وعلى قناة الكأس القطرية، وعلى قناة SSC. الجولة 17 من الدوري الإنجليزي: برنتفورد في مواجهة نوتنغهام فورست عند الساعة 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 5 بتوقيت مصر، 6 بتوقيت السعودية. إبسويتش تاون في مواجهة نيوكاسل عند الساعة 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 5 بتوقيت مصر، 6 بتوقيت السعودية. وستهام في مواجهة برايتون عند الساعة 4 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 5 بتوقيت مصر، 6 بتوقيت السعودية. أرسنال في مواجهة كريستال بالاس عند الساعة 6:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 7:30 بتوقيت مصر، 8:30 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة بين سبورت 1. الجولة 18 من الدوري الأسباني: ختافي في مواجهة ريال مايوركا عند الساعة 2 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 3 بتوقيت مصر، 4 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة بين سبورت 3. سيلتا فيجو في مواجهة ريال سوسيداد عند الساعة 4:15 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 5:15 بتوقيت مصر، 6:15 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة بين سبورت 3. أوساسونا في مواجهة أتلتيك بلباو عند الساعة 6:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 7:30 بتوقيت مصر، 8:30 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة بين سبورت 1. برشلونة في مواجهة أتلتيكو مدريد عند الساعة 9 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 10 بتوقيت مصر، 11 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة بين سبورت 1. الجولة 15 من الدوري الألماني: شتوتغارت في مواجهة سانت باولي عند الساعة 3:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4:30 بتوقيت مصر، 5:30 بتوقيت السعودية. فرانكفورت في مواجهة ماينز عند الساعة 3:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4:30 بتوقيت مصر، 5:30 بتوقيت السعودية. هوفنهايم في مواجهة مونشنجلادباخ عند الساعة 3:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4:30 بتوقيت مصر، 5:30 بتوقيت السعودية. فيردر بريمن في مواجهة يونيون برلين عند الساعة 3:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4:30 بتوقيت مصر، 5:30 بتوقيت السعودية. هولشتاين كيل في مواجهة أوجسبورج عند الساعة 3:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4:30 بتوقيت مصر، 5:30 بتوقيت السعودية. باير ليفركوزن في مواجهة فرايبورج عند الساعة 6:30 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 7:30 بتوقيت مصر، 8:30 بتوقيت السعودية. الجولة 17 من الدوري الإيطالي: تورينو في مواجهة بولونيا عند الساعة 3 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 4 بتوقيت مصر، 5 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة أبو ظبي الرياضية بريميوم 1. جنوة في مواجهة نابولي عند الساعة 6 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 7 بتوقيت مصر، 8 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة أبو ظبي الرياضية بريميوم 1. ليتشي في مواجهة لاتسيو عند الساعة 8:45 بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 9:45 بتوقيت مصر، 10:45 بتوقيت السعودية. المباراة منقولة على قناة أبو ظبي الرياضية بريميوم 1. الجولة 5 من الدوري المصري: المحلة في مواجهة الاتحاد السكندري عند الساعة 5 بتوقيت مصر. المباراة منقولة على قناة أون تايم سبورت 2 ويعلق عليها محمد الشاذلي. الإسماعيلي في مواجهة بيراميدز. عند الساعة 8 بتوقيت مصر. المباراة منقولة على قناة اون تايم سبورت 1 ويعلق عليها محمد الكواليني. الجولة 15 من الدوري المغربي، شباب السوالم في مواجهة المغرب التطواني عند الساعة 4 بتوقيت المغرب. المباراة منقولة على قناة الرياضية المغربية. اتحاد طنجة في مواجهة الدفاع الجديدي عند الساعة 6 بتوقيت المغرب. المباراة منقولة على قناة الرياضية المغربية.